السلام عليكم الإخوان والأخوات الكرام، نتمنى الفيديو يلقاكم في أتم الصحة والعافية. إلا كانوا كيعجبوكم الفيديوهات ديالي ما تنسونيش من الاشتراك. الله يجازيكم بخير. اليوم في هذا الفيديو غادي نهضر على السيرو بالنسبة للناس الكبار والصغار ديال الكحبة. يعني بالنسبة للناس اللي كيجيهم هذيك الكحبة يعني قاصحة، يعني بالليل، يعني ما كتخليهمش ينعسوا، كيبقاو ملي كيوصل الليل كيبقاو يكحبوا يكحبوا. يعني هذيك الكحبة ما كتخليهمش ينعسوا نهائيا، لا بالنسبة الكبار ولا الوليدات ولا الوليدات الصغار. هاد السيرو هذا زوين بزاف، حيت علاش فيه مركبات زايدين على السيروات الاخرين، يعني دايرين فيه شي حوايج زايدين. فيه 7 ديال المركبات. هاد 7 ديال المركبات كل وحده وعلاش كتخدم. كاينه اللي كتخوي، يعني كتنظف لك القصبه الهوائيه، كاينه اللي كتنظف لك الريه من دوك الالتهابات، كاينه اللي كتخدم لك على الالتهاب ديال الحنجره كتحيدو. يعني داك الالتهاب كيتحيد، يعني كتخوي لك الصدر ديالك، يعني الا كان عامر كتخويه ليك، كتنشط لك هذوك الشعاب الهوائيه اللي كيكونوا في الرئه حتى همايا كتنشطهم. يعني الا كانوا عامرين ومسدودين الانسان كيبقى يكحب يكحب يكحب، هاد السيرو هذا كينظف لك الصدر ديالك مزيان مزيان. بالنسبه للوليدات الصغار راه كاين فيه هاد السيرو هذا اللي قدامكم، هذا ديال الوليدات الصغار، وكاين ديال الناس الكبار. هذا ديال الناس الكبار، يعني دايرين الكبار والصغار، يعني ماشي انسان يخلط ديال الكبار يعطيه للصغار، يعني كل واحد ولاش كيلاقوا نفس الفعاليه، غير همايا دايرين بالنسبه للناس الكبار والصغار على قبل. يعني الوليدات الصغار كيكون الحجم ديالهم صغير والناس الكبار كيكون الحجم ديالهم كبير. داكشي علاش دايرين الكبار والصغار. وفيه من ضمن هذوك المركبات فيه باراسيتامول، والباراسيتامول هو يعني هي الماده اللي كتكون في دوليبران. هذاك الباراسيتامول علاش كيليق، يعني كيخفض لك درجه الحراره وكيهدن عليك الصداع. الا كان عندك الالام في الراس كيهدن عليك، يعني زوين بزاف. يعني او ميم طون كينظف لك الصدر ديالك وكيحيد لك الكحبه، او ميم طون كيهدن عليك الصداع ديال الراس. يعني زوين بزاف، انايا كيعجبني وكنجيبو للدار عندنا الصراحه. دغيا كيفوتهم الحال، غير يومين الا تبعتيه دغيا يفوتك الحال، واخا تكون هذيك الكحبه يعني قاتلاك. كيجيو عندي حتى الناس في لا فارماسي كنعطيه لهم، كيجيو كيقولوا لي الله يرحم لك الوالدين دغيا فاتنا الحال العليه. صراحه كنخرجوا بزاف دابا يا كونساي، حيت علاش الناس دابا يا مع فصل الخريف وكيتبدل فصل الشتاء كيكون الناس ضاربهم البرد بزاف وفيهم الكحبه. واحد القضيه بغيت نشرحها لكم. كاين اللي كيكون صدره عامر بالنسبه للكبار ولا الوليدات الصغار. الا كان الصدر عامر وكترتفع عليه درجه الحراره خاصو ياخذ هاد السيرو، والسيرو ديال الانتيبيوتيك. يعني بالنسبه للوليدات الصغار الا كان كبير ياخذ فانيل، يعني باش هذاك الانتيبيوتيك يخدم على يحيد ليه الميكروب، هو اللي كيطلع عليه السخانه يحيدوا ليه. وهذا السيرو هذا يخدم ليه، يعني ينظف ليه الرئه ديالو من داك الالتهاب والشعب، يعني كاع اللي في الريق كينظفهم. والمسالك التنفسيه حتى هما كينظفهم. صراحه زوين بزاف، ويلا يلا خارج هاد السيرو، يعني ماشي قديم. بالنسبه للناس اللي كيكونوا كتجيهم هذيك الكحبه، يعني مزعجه بالليل، ما كتخليهمش ينعسوا. صراحه هذا فعال ليهم بزاف بزاف. وهذا السيرو هذا ما دايرينش فيه شي ماده كتنعس. كاينين شي سيروات ديال الكحبه فيهم شي مواد كينعسوا الناس، هذا لا، هذا ما دايرينش فيه شي ماده كتنعس. زوين بالناس، زوين بزاف. الوليدات الصغار الا كان مثلا كيقراو وبغيتي تشربيه السيرو، يعني ما يديرش ليه نعس في المدرسه ولا شي حاجه، هذا زوين بزاف. انا كنصح به الناس، وجربوه على ضمانتي وردوا عليا في لي كومونتير اشنو كاين. صراحه زوين بزاف. نتمنى ان تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات اللي عطيتكم ونال الاعجاب ديالكم الفيديو.